اليوم راح اطلع العائلة الكريمة زيارة للنجف الاشرف، ولبسنا حجاب العسولة واخذنا كم صورة قبل لا نطلع. وهاي رحلتنا كانت 3 ساعات و20 دقيقة، يعني من بغداد للنجف. وبهاي الزيارة اخذت وياي ست الوالدة وكل جهال اختي الله يخليهم، واكيد رفيق الطريق الطويل تليفون موتوريلا ايدج 70 فيوجن، وبطاريته تكون 7000 ملي امبير. ووصلنا للنجف بعد عناء الطريق الطويل، ولقينا قاعد يوزعون ثواب، واخذت لهم عصير كان طعمه كلش طيب. واتذكر من كنت صغير اضيع واظل ابكي اريد امي، وبالاخير امي تطلع وراي. وبوقتها كان اكو توزيع ورد، فاخذت الام ورده والاخت ورده والعسوله ورده، وجبت لهم كيك واكلنا. وبعدها قلت لهم خلنا ناخذ صور، واخذت صور بتليفون موتوريلا اللي تتميز الكاميرا ب 50 ميجا بكسل زائدا 13 ميجا، والتليفون موتوريلا يتحمل الصدمات وبيه مقاومة للماء والغبار كلش قوية. واخذنا الام صوره كلش تخبل بتليفون موتوريلا المدعوم بالذكاء الاصطناعي، وشاشته تكون منحنيه من اربع جهات. وبعد ما كملنا زيارة قلت لهم شو خلنا نعشيكم مشاوي. وبعد ما تعشينا وكملنا خليت رفيق السفرة موتوريلا على الشحن، وسرعة الشحنة 68 واط. وكملنا زيارتنا للنجف الاشرف، والجهال كلهم ناموا بالطريق.